السلام عليكم. alors هذه لا سويت ديال لو كور ديال لي زينكوتيرم. دونك نورمالمون ما بغيتش ندخل في لي كالكول، علاش؟ لان خصكم تفهموا ديجا مزيان لو كونتكست ديال لي زينكوتيرم، تميتريزيوهم مزيان، لان سي فاسيل باش نمشيو لي كالكول، ولكن الا ما فهمتوش اون سرا اون تران دو بيردر دو طون. دونك من الاحسن فهموا بهذه الطريقه هذه هاد لي زيكزارسيس اللي غندير لكم باش تميتريزيوهم اكثر. دونك حطوا قدامكم لي زينكوتيرم وبقاو تخرجوا هاد التمارين. دونك انا غادي ندير بوز الفيديو، ولا تقدروا تاخذوا ديما لي كور تحت لا فيديو اللي كنحط، بحال دابا هنا غتلقاوها في لا فيديو اللي قبل، لان حطيت فيها الكور وهاد لي زيكزارسيس اون ميم طون. دونك ديما كليكيو على واحد لا فلاش صغيره تحت من لا فيديو باش يبان لكم واحد لي لين كنحطهم. دونك تديكم ديريكتومون جوجل درايف كوم سا فو بوفي تحطوا الكور قدامكم اي فو بوفي ريفيزي اون ميم طون. alors soit vous faites une pause وتاخذوا الكور، انا je vais directement la correction. alors بالنسبة الأولى، alors vous achetez face, donc free alongside ship New York, payez-vous le fret maritime. donc هنا كنهضروا على الكليون vous achetez. donc انت اللي غتشري واحد السلعة face من عند ان فورنيسور، واش غتخلص لو فريت ماريتيم؟ اي بيان وي. علاش؟ لان الفورنيسور غيتكلف لك من او اكس دبليو حتى الفاس، الخدمه ديالو سالات فاش ديشارجا لك السلعه من الكاميون وحطها لك عند المرسى، دونك تما ولا عند الرصيف بلوتو. دونك ملي حطها لك تما سالات المسؤوليه ديالو، غتجي المسؤوليه ديالك نتايا ديال لومباركمون، وعاد ديك الساعه ديال لو فريت ماريتيم. دونك هنا وي انت اللي غتكلف بفاس بالترونسبور ماريتيم. alors vous achetez بي يعني غادي في بلوبيراسيون كامله. دونك انت هنا هي ردوا البال مزيان، هنا فوز مره كيقول لك فوز اشتي، مره كيقول لك فو فوندي. دونك ملي كيقول لك فوز اشتي ça veut dire كيهضر عليك انت كليون. alors payez-vous le transport principal؟ non. علاش؟ لان الفورنيسور غيتكلف بلوبيراسيون كامله. دونك حنا ككليون غنعرفوا السلعه تجي عندنا حتى اللوزين ديالنا، ما نديرو حتى شي حاجه. alors 3 vous vendez fob. دونك انا دابا فوندور غنبيع فوب. غاديس كيعطيكم هنا كما قلت لكم ديما كيديروا لكم البلاصه فين غادي تليفغ السلعه، ديما لاحظتوها هنا في دي دي بي وفاس. alors vous vendez فوب payez-vous le fret maritime. دونك انا فورنيسور المسؤوليه ديالي سالات فوب اللي هي لومباركمون ديال السلعه في النافير. دونك واش غادي نخلص لو فريت ماريتيم؟ اي بيان نو. دونك علاش؟ لان سالات الريسبونسابيلتي ديالي في لومباركمون. الا رجعتوا للكالكول ديال لي زينكوتير راه غتبان لكم. دونك الفريت ماريتيم غيخلصوا لو كليون ماشي الفورنيسور. vous achetez CPT, ياك payez-vous. donc acheteur client غيشري CPT, payez-vous le transport international. donc انا بيسكو غنشري CPT donc الكليون الفورنيسور باردون غادي يتكلف ليا حتى بالترونسبور aérien ولا ترونسبور روتيي ولا ترونسبور انترناسيونال. دونك انا اشنو غادي غنعرف ديك الساعه غير نلقى السلعه توصلني في البور داريفي، يعني في باردون في لايروغار داريفي، ولا في هاد البلاصه اللي كتحط فيها السلعه. ليسونسيال هنا ملي يقول لك سي بي تي ça veut dire que transport déjà payé par le fournisseur، ماشي انت اللي غادي تخلصو. دونك هنا نو. vous vendez 350 كيلو دا او اكس دبليو. دونك هنا الفورنيسور باع او اكس دبليو عند درهم. alors payez-vous chargement sur quand؟ نو. علاش؟ لان انا كفوندور الخدمه ديالي ملي كنقول لك اي دبليو هي نصايب لك السلعه ونباليها لك، المسؤوليه كامله اللي غتجي من بعد غدوز للكليون. دونك واش انا غادي نخلص الشارجمون حيت حتى غنولي ديك الساعه اكس دبليو. دابا 6 vous achetez des arzi. payez-vous alors انا acheteur يعني انا كليون payez-vous les droits et taxes de douane d'importation؟ وي. علاش؟ لان المسؤوليه ديال الفورنيسور سالات في الدي ا بي، سالات فاش وصل لك السلعه لوزين. دونك ما خلصكش ولا ما دارش الفورنيسور دي دي بي. كان دار دي دي بي غادي يخلص لك لي دروا اكس دو دوان ان امبورطاسيون، ولكن بيسكو ا بي ساليناها فاش ليفغا لك السلعه، انت اللي غادي تكلف تخلص لي دروا دو دوان ان امبورطاسيون. نمشيو لهنا 7 vous vendez des DP. دونك انا غنبيع لواحد الكليون دي دي بي سنغافور. payez-vous les frais de dépotage conteneur chez votre client؟ alors كما قلت لكم قبيله ديشارجمون من الكاميون ماشي الخدمه ديال الفورنيسور. alors واخا غير ليفري لك السلعه عندك، ولكن ملي كتوصل السلعه عندك في الاخر في الدي ا بي خاصك انت تهبطها من الكاميون. هو غير كيتكلف يوصل لك السلعه عندك
يدير لها البوست اشيمينمون ويخلص لك لا دوان امبور، ولكن الديشارجمون من الكاميون ماشي هو اللي كيديرو. اما الا كما قلنا الا اتفقتوا مع بعضياتكم هذيك الساعه يا با دو بروبليم. الوغ 8 vous achetez CPT. دونك انا كليون شريت CPT بارك ا كونتونور غاديس. دونك غيحط لي السلعه فواحد البلاصه كيقول لها بارك ا كونتونور، هي البلاصه فين كيحطوا كاع لي كونتونور اللي كيوصلوا. payez-vous la prime d'assurance transport. الوغ وي علاش؟ لان امتى ما غاديش نخلص لو كان شريت السلعه سي اي بي ديجا مخلصه فيها لاسيغونس، ولكن هنا ملي كيقول لي سي بي تي سافو دير الفورنيسور يتكلف لي غير بالترونسبور برينسيبال، لاسيغونس انا اللي خاصني نخلصها. دونك الكليون غادي يخلص لاسيغونس الا كان شرا سي بي تي، الا كان شرا سي اي بي نو. الوغ فو فوندي يعني فورنيسور باع باردون، هنا راه دي دي بي تتصحوا راسكم، دي دي بي ايروبور دو باري سي دي جي، ولا انا غنصحها لكم في الكور منين نكون حطيت لكم الكور. alors payez-vous les formalités de dédouanement export. alors من يقول لك انت بعتي السلعه دي دي بي وقبل ما تخرج من عندك السلعه من البلاد خلصتي عليها لا دوان اكسبور، دونك وي راه خلصتي لا دوان اكسبور وخلصتي حتى لا دوان امبور ملي وصلت السلعه عند الكليون. alors 10 vous achetez FCA parc à conteneurs Sfax, payez-vous le fret maritime. donc انا شريت FCA واش غنخلص لو فريت ماريتيم؟ بيان سور كو وي، حيت الفورنيسور امتثلت لا ريسبونسابيلتي ديالو فاش دوز لك السلعه في الدوان اكسبور وخلص لك البري اشيمينمون ودار لك شارجمون في الكاميون قبل ما دير الديبار من ليزين ديالو. دونك مسالات لا ريسبونسابيلتي ديالو فاش وصلها لك للبور ولا لهاديك البلاصه فين غدير لو ديبار. دونك هنا ملي غنشري اف سي ا بيان سور غنخلص لو فريت ماريتيم. الوغ 11 vous achetez دي دي بي. دونك حتى هادي غنصحها لكم entrepôt قصر حلال payez-vous les frais de déchargement à l'usine، لان هذا اكزرسيس قديم وكانوا فيه هاد لي تيرم القدام، هادو راه كانوا دي زينكو تيرم قدام. alors vous achetez des DU entrepôt قصر حلال alors vous achetez des DU entrepôt قصر حلال payez-vous les frais de déchargement à l'usine. alors انا شريت دي دي بي ياك، alors انا شري vous achetez des DP entrepôt قصر حلال payez-vous les frais de déchargement à l'usine. donc انا شريت دي دي بي واش غادي نخلص les frais de déchargement à l'usine؟ وي قلنا ان الديشارجمون ملي كتوصل عندك السلعه انت ككليون ما كيخلصهاش الفورنيسور، كتخلصها انت، واخا غادي من بعد مازال يخلص لك لي فري دو دوان ولكن ماشي مسؤوليه ديالو انه يديشارجي لك السلعه ملي توصل عندك لوزين، سي المسؤوليه ديالك على حساب لينكو تيرم دي دي بي وعلى حساب لينكو تيرم دي ا بي. alors vous vendez CIP donc انا بعت CIP الفريت زائد لاسيغونس payez-vous les formalités de douane à l'exportation. وي لان هذيك douane à l'exportation راه جات في الاول مع FCA، انا راه فت FCA من FCA درت CPT وعاد درت CIP دونك لوجيكمون راه عندي خلصها. alors vous vendez CPT donc انا بعت لك CPT Alexandrie, payez-vous la prime d'assurance de transport. non حيت الا درت لك الا خلصت لك لا بريم داسيورونس ما بقيناش في CPT ولينا في CIP. دونك الفورنيسور المسؤوليه ديالو سالات فاش دار لك ترونسبور برينسيبال. دابا نمشيو لهادي alors vous achetez CIP Rades دونك انا كنهضروا على الكليون êtes-vous le bénéficiaire de l'assurance؟ وي لان الفورنيسور هو اللي غادي يتكلف لك بلاسيورونس، دونك شكون اللي غادي بينيفيسيي من لاسيورونس؟ سي انت، سي الكليون. دونك هنا وي البينيفيسيير ديال لاسيورونس هو الكليون، وشكون اللي غيخلص هاد لاسيورونس؟ سي لو فورنيسور. alors نمشيو دابا ليكزيرسيس 2 اللي فيها الطابلو هذا نفس لو برينسيپ. هنايا كتختاروا ما كتقولوش وي او نو، كتختاروا لينكو تيرم اللي بان لكم نتوما صحيح بارابور لهاد لي زوبيراسيون. دونك خذوا الكور شوفوه اشنو فيه وهنا غندوزو دابا للتصحيح. ما تغشوش، حاولوا تقراو تخرجوه راسكم عاد ديك الساعه سيروا لا كوريكسيون، حيت الا شفتوا لا كوريكسيون ديريكتومون ما غتفهموش. يعني خاصني نخدم عقلي واحد شويه ونحاول نفهم بعدا لي زينكو تيرم كيفاش غندير لهم، عاد ديك الساعه نشوف لا كوريكسيون. alors هنا نشوفوا لو كال الاول vous ne voulez pas vous occuper ni du transport national ni du transport international ni du dédouanement export ni de l'assurance. donc هنا
لاحظتوا ان الفوندور دابا كنهضروا على الفوندور ما باغي يدير حتى شي حاجه. دونك لاحظتوا انه ما باغي يدير ترونسبور ناسيونال، ما باغي يدير ترونسبور انترناسيونال، ما باغي يخلص لا دوان اكسبو. دونك اشنو غيدير؟ غيصايب لك السلعه وغي امباليها اي سي تو. دونك ما باغيش لا ريسبونسابيلتي هو. دونك هنا لينكوتيرم اللي غنختارو هو اكس وركس اللي هو ليفريزون باردون ا لوزين ديال من ديال لو فوندور، يعني يجي الكليون يهز سلعتو صافي. Alors acheteur, vous désirez recevoir votre commande. يعني أنا الكليون بغيت توصلني لا كوموند ديالي بالطيارة par avion et vous êtes d'accord pour payer le fret aérien depuis l'aéroport de New York. Donc أنا اللي غنتكلف بلو فريت. alors علاش درت لكم هنا اف سي ا؟ الا عقلتو كنت قلت لكم الفاس وفوب كيتستعمل غير في الماريتيم. دونك نورمالمون انا صايبت السلعه، انا الفورنيسور صايبت السلعه ومباليتها قديتها، درت ليها الترونسبور حتى للبلاصه فين بغيتيها انت. دونك هنا حيت شكون اللي غيدير الترونسبور برينسيپال لو فريت ايريان غيديرو لاشتور، غيديرو الكليون. وحنا قلنا ان ما كاينش فاس وفوب، دونك من اف سي ا ديريكتومون غندوز للسي بي تي. دونك هنايا بيسكو انا اللي غنخلص لو فريت ايريان، يعني الكليون هو اللي غيخلص لو فريت ايريان، دونك سالات المسؤوليه ديال الفورنيسور فاش ليفغالك السلعه في الديبار ديال لافيون فين غادي يدير الديبار في لايروبور ديال نيويورك. دونك ليفغالك السلعه في لايروبور دو نيويورك، انت غدير لو فريت برينسيپال لو فريت ايريان. دونك سالات لا ريسبونسابيلتي هو ديالو هنا في اف سي ا فاش ليفغالك في نيويورك في لايروبور دو نيويورك. اوكي alors Monsieur le vendeur, vous proposez à votre clientèle maghrébine des tarifs où vos produits sont transportés à vos risques et à vos frais jusqu'à un point de frontière avec la Libye. Donc هنا اتفقنا على واحد البلاصه اللي غتليفري لك فيها الفوندور السلعه حتى لا ليبي، حتى لواحد البلاصه واحد لو ليو. دونك غيتكلف بيان سور بلو ترونسبور برينسيپال وغيتكلف بلي ريسك يعني الاخطار ولي فري، بيسكو هو غيدير لو ترونسبور برينسيپال وغيليفريها لك حتى لواحد البلاصه اللي حددتوها نتوما بجوج. دونك ولات دي ا بي ديليفري ات بليس، يعني ليفريزون دون ان ليو فيكسي دوني. اوكي هنا لي زينكوتيرم تقدروا تعقلوا عليهم اون انجلي ولا اون فرونسي سكي فيز ارونج لو بلوس. انا كنحفظهم اون انجلي ça me paraît plus facile. en français كيجيو لي فراز شويه طوال، مي ليسونسيال انكم تعقلوا على المعنى ديال كل كلمه ولا كل انكوتيرم، هذا هو الاساس. alors la suivante, donc vous expédiez كتصيفط السلعه ديالك par voie maritime et vous prenez en charge les risques et les frais de transport ainsi que les risques et les frais de déchargement au port d'arrivée. alors هنا باش نختصروا، انت غتكلف بلي ريسك اي لي فري، ولكن en même temps غتكلف حتى بلو ترونسبور ماريتيم، وغتكلف بالديشارجمون ملي توصل السلعه للبور داريفي انت اللي غديشارجيها. دونك كنهضر على الفورنيسور. alors les droits et taxes de dédouanement à l'exportation sont à la charge de votre client. donc انا ما غنديرش ما نتكلفش بالديوانه ديال لامبورطاسيون ديال الاستيراد. دونك سالات المسؤوليه ديالي فاش ديشارجيت السلعه في البور، وفاش كنديشارجي السلعه في البور وكنحطها كنوليو في الدي ا تي ديليفري ات تيرمينال. راه كنت شرحتها لكم قبيله مزيان، قلت لكم ديليفري في التيرمينال هي التيرمينال داريفي، يعني فين وصلت تيرمينوس واحد البور ولا واحد لو ليو فين غادي توصل السلعه وغتوقف في ترونسبور برينسيپال. دونك هنا بور دو جين هو تيرمينال، دونك هنا تي ا تي. Alors, pour l'avant-dernière, donc vous avez différents fournisseurs en Belgique et vous centralisez vos achats chez les transitaires non express. Donc هنا بحال عندك بزاف ديال لي فورنيسور، انت اشتور وعندك بزاف ديال لي فورنيسور كاينين في لا بلجيك. دونك كلهم كتاخذ من عندهم لا ليفريزون ولا لا كوموند ديالك وكتجيبهم كاملين عند ترانزيتير نور اكسبريس اللي كاين في مارسي. دونك من بلجيكا كتجيب سلعه حتى لمارسي كي روغروب لي مارشانديز ان كونتونور ماريتيم، كيجمعهم في كونتونور ماريتيم. vous prenez en charge le transport et l'assurance transport. donc انت الكليون اللي كتكلف بالترانسبور برينسيپال و l'assurance de transport. donc هنا ولينا فوب. علاش؟ لان لو كان درنا انك تتكلف بالترانسبور و لاسيورونس درنا مثلا سيف ça veut dire que الفورنيسور اللي يخلص لك لاسيورونس و ترانسبور، alors que هو ملي كيقول لك انت كاشتور غتخلص ترونسبور ولا سيونس، دونك المسؤوليه ديال الفورنيسور سالات فاش دار لك السلعه
فوق النافير دخلك سلعه للنافير وبريت بور لو ديبار باش دير الترونسبور برينسيبال تما كتبدا المسؤوليه ديالك نتايا دونك اما الا درتي السي اي اف سا فو دير كو الفورنيسور هو اللي يخلص لك لاسيورونس والترونسبور سيبوندون هنا راه كيقولوا لنا ان الكليون هو اللي il va prendre en charge le transport et l'assurance du transport دابا الفوندور هنايا vous vendez des marchandises à un client hollandais alors en prenant en charge le fret et l'assurance donc انت اللي غتكلف يعني الفوندور اللي غيتكلف بالفريت والاسيورونس هنا حددوا لكم ديستيناسيون ايروبور امستردام دونك هاد السلعه غتمشي فلايريان في الطياره دونك ما نديروش حيت هنايا دايرين لينا ترونسبور وهذا الفريت والاسيورونس نمشيو نحطو سي اي اف سي كومبليتومون فو خاصني نحط سي اي بي لان السي اي بي ديال لايريان وديال لي زوتر مود دو ترونسبور سي اي اف غير ديال الماريتيم دونك خاصني ندير سي اي بي يعني ترونسبور يعني كاريج والانشورنس اللي هي لاسيورونس داكوغ دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون ولا فيديو بروشين ان شاء الله غادي نحطها نهار 2 دونك اسبيرون نبقى في لو بروغرام لان سي اسي ديفيسيل راكم عارفين كما قلت لكم الانترنت شويه ثقيله مي ان شاء الله جيسبر نكون زعما كيما اون بروغرام توجور ميرسي بوكو اي بون فان دو ويكاند au revoir